السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. ومرحبا بكم معايا في قناه كويزين جميله. اليوم غادي نديرو واحد لازانيا اكله ايطاليه، كتجي زوينه، كتجي معلكه بالفرماج وبلاصوص ديالها، كتجي مذاق والشكل ديالها رائع وكتدخل الفران، كتجي ممتازه. غندوزو المقادير. عندنا نص كيلو، عندنا 700 غرام ديال الكفته، عندنا بصله كبيره شلضناها قطع صغيره، عندنا هنايا نص كيلو ديال المطيشه اللي لاصوص اللي كيكون في العلب او تيكونوا في القرعي الدجاج، خدينا منه نص كيلو. عندنا نص معلقه صغيره ديال البزار، عندنا معلقه صغيره ديال التحميره، شويه الملحه على حسب الذوق، نص معلقه صغيره ديال السكينجبير، شويه ديال الزعتر. هذه نص كيلو ديال لازانيا. هذه هي لازانيا اللي كندير جميع لازانيا جربتهم ما كتصدقش ليا مزيانه، ولكن هذه كتصدق ممتازه، يعني كتصدق ناجحه 100%، زوينه وكتجي معلكه وما كتهرش لينا، كتبقى زوينه. ندوزو للتحضير. خدينا الطنجره، غنديرو فيها شويه زيت العود، غنخلطو ما بين زيت العود وزيت المائده. غنزيدو شويه زيت المائده، غنديرو هنا البصله كتقلى، غنخليوها تقلى حتى طيح البصله. بعد ما طاحت لينا البصله دابا غادي نزيدو الكفته، غنزيدو الكفته كلها وخصنا نفرتوها حتى تفرتت لينا مزيان، ما تبقاش لينا غليظه. نبقاو نحركو فيها حتى تفرتت لينا الكفته. بعد ما فرتتنا الكفته ولات بحال هذا الشكل، فرتتناها مزيان ما بقاتش لينا غليظه. دابا غادي نزيدو لاصوص ديال المطيشه، غنصبوه كامل. وغنزيدو دابا التوابل، نص معلقه ديال البزار، معلقه صغيره ديال التحميره، الملح حسب الذوق، نص معلقه ديال السكينجبير. اما بالنسبه ديال الزعتر غنخليه هو الاخر حتى يطيب لينا لاصوص، وملي يساليو غادي نديروها واحد 2 دقائق. نحركوا هادشي، غنخليو هادشي يطيب حتى توكح لينا المطيشه وطيب مزيان. دابا هذه المرحله الاولى ديال لاصوص ديال الكفته. دابا غادي ندوزو المرحله الثانيه ديال لي باط باش نسلقوهم. بعد ما طاب لينا الماء درناه في الطنجره وطاب لينا، غادي نزيدو فيه الملحه، قياس الملحه، نحركوها
شويه الملح باش تذوب. انا كنشد لي باط وكنسلقهم واحد 7 دقائق ولا 6 دقائق. كاين اللي كيشد لازانيا كيخليها هكا بحال هكا خضراء وكيستفها في الطاوه ديال الفورنو الفران وكيدير عليها لاصوص وبرشاميل وكيدير كلشي، ولكن كتبقى قاصحه ما كطيبش كتقصاح. انا كنفضل يعني جربت هاد الطريقه وجربت هاد الطريقه، لقيت هاد الطريقه احسن طريقه هي هذه اللي كنسلق فيها، ولكن هاد الطريقه اللي كندير خاص تكون بالحذر. يعني خاصك تبقى الواحد الا كان يسلق لي باط يبقى راد البال لي باط هنايا مزيان وتقابلهم وتحركهم بشويه وتقلبهم، لان الا ما قابلتيهمش غيتلصقوا وصعيب باش تحلهم. يعني دير 6 أو 7 الوحدات هنايا وتراقبهم، يعني تحسب ليهم 5 دقائق. هذه شويه صعيبه في هاد ديال لي باط هكايا باش كتبقى تسلق بشويه بشويه، ما يمكنش لك ديرهم كاملين لانهم كيتلصقوا. هذه هو الطريقه ديال السليق ديال هاد لي باط ديال لازانيا بحال هكايا، وتبقاي مقابله بحال هكايا وتفارقيهم باش ما يتلاصقوش حتى كيدوز واحد 5 دقائق ونحيدوهم. وكنشدو واحد الزيف كنسرحوه وكنفرشو فوق لي باط، كنحطوه فوق الزيف باش ينشف، ونفارقوه واحد بعد على خو ونستمروا بحال هكايا حتى يطيبوا. ها ما تسلقوا لينا دابا غنزولو من هنايا ونخليهم يتسقطروا ونحطهم هنا في الطبسيل. ودابا غادي نحطوهم نستفوهم في الزيف بحال هذا الشكل. باقيين سخان ونستفوهم هما سخان، لان لما استفناهمش يعني غادي يتلاصقوا مع بعضياتهم وما غاديش يخليونا نخدموا لازان مزيانه كيف بغينا. غادي نعاودو نزيدو لي باط هنايا واحد 6 الوحدات هكا ونبداو نراقبوهم. وهادو هما اللي سلقنا، خصنا نديرو ليهم بحال هكايا مستفينهم بحال هكا، نستفوهم بحال هذا الشكل. ودابا زدت لي باط هنايا يتسلقوا وغادي نستمر بحال هكايا حتى نكمل كلشي وندوزو للمرحله الثالثه ديال البيشاميل. بعد ما كملنا لي باط كلها سلقناهم يعني 5 دقائق بشويه بشويه وساليناهم، دابا غادي ندوزو للمرحله الثالثه وهي البرشاميل. غنصوبوا البرشاميل. عندنا 2 معالق كبار ديال الزبده غنخليهم حتى يطيحوا يذوبوا. نقص شويه من الفلفل حتى يهبطوا يذوبوا. غنزيدو عليهم 2 معالق كبار ديال الخرز. نحركو الخليط كلشي حتى ينسجم كلشي. بعد ما حركنا كلشي ونساجمو، دابا غادي نزيدو 800 مليلتر ديال الحليب. غنكبو بشويه بشويه وحنا كنسرحو في الخليط باش
ميبقاش مكور لينا، بشويه بشويه. حنا نزيدو بشويه بشويه الحليب حتى يتسرح معنا الخليط. نزيدو الحليب تاني، نزيدو كله. يعني الجوانب تيكون فيهم الديك، خصنا نحيدوهم. غنبقاو مستمرين هكايا حتى يتقى لينا الخليط، ونزيدو شويه الملحه وشويه البزار وشويه الكوزه. بعد ما بدات تخسر لينا دابا غادي نزيدو شويه الملحه، نزيدو شويه ديال البزار، شويه، غنزيدو شويه الكوزه، هاد الكوزه كتعطي البنه زوينه في البرشاميل في لازانيا. زدنا شويه وهي خسرت لينا لازانيا. ودابا غادي نطفيو عليها البوطه، ودابا غادي ندوزو نصوبو في اللاطه اللي غتدخل في الفران. هذه هي اللاطه ديال اللي غندخلوها الفران. غادي نشدو واحد شويه البرشاميل، غادي نصبوه هنا شويه شويه هكا، ونوزعوه بهذا الشكل. حنا دابا سخنا الفران ديال الضوء على درجه الحراره 180، كنشعلو من الفوق ومن التحت، كنخليوها نص ساعه في الفران. كنحطوا لي باط هنا، تنديروا هذا الشكل هوك، تنديروا الشكل الثاني. كناخذوا شويه لاصوص ديال المطيشه، كنوزعوه بحال هكايا في الجوانب، في كل شيء نوزعوه. كناخذوا برشاميل حتى هو كنوزعوه شويه ماشي بزاف، لان مازال باقي معنا جميع الطبقات باش ما يتقاداش لينا بحال هكايا. كنديروا الفرماج، عندي هنايا 100 غرام، كنديروا شويه الفرماج بحالو. غنعاودوا الطبقه الثانيه، غنديروا العكس ديال الاولى. فرشنا وحده هكا، دابا غنديروها من الاتجاه الاخر بحال هكا، غنسرحوا الوحده هنا والثانيه، وغنديروا لاصوص ديال المطيشه وغنوزعوها. هاك وغنديروا بالشاميل، نزيدوا شويه الفرماج،
غنبقاو مستمرين بحال هكايا حتى نكملوا لي بات ديالنا ونتلاقاو من بعد ما كملناها ودوزنا كلشي طبقات. دابا درنا الاخره. دابا غادي نديروا الفرماج اللي بقى لينا، غنشتوه هنايا. هذا اللي طاح لينا غنهزوه بشويه. وعندي هنا شويه الفرماج ديال القرانه، كيجي المذاق ديالو زوين، وعنده واحد البنه زوينه فيه، تا هو غادي نديرو. واللي ما عندوش يكتفي غير بالفرماج العادي. غندخلوها الفران. كلشي طيب، باستا لي بات طيب، لاصوص ديال الكفته طيبه، برشاميل طيب. دابا غندخلوها للفران غير نص ساعه، غير باش يسخن لينا ويذوب لينا الفرماج يتعلك لينا في لازانيا، ونتلاقاو في التقديم. هذه هي لازانيا بعد ما طابت، جات بحال هذا الشكل. دابا غادي نقطع لكم الطرف باش تشوفوه. باقا سخونه طيبه بزاف. دابا غادي نهزوها وغادي نحطوه هنايا، وجات على هذا الشكل. هذا هو الشكل النهائي. ملي قطعتها جات على هذا الشكل، جات كتبان فيها الطبقات، وجات بنينه وزوينه ولذيذه بزاف، وجات محمره ومعلكه بالفرماج. كنتمنى تشاركوا معايا في القناه كويزين جميله، وما تبخلوش علينا باللايك وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. وانتهت الوصفه اليوم، الى وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.